الحمد لله الأول بلا ابتداء والآخر بلا انتهاء، العزيز في علاه العظيم في كبريائه وسلطانه. أحمده على آلائه وأشكره على نعمائه، وأستعينه على طاعته وأستغفره من معصيته، وأعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو بها النجاة يوم نلقاه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها خير زاد ليوم المعاد وأوثق سبب للفوز بالرشاد. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، ثم ثنى بملائكة قدسه، ثم ثلث من برية جنه وإنسه، فقال ولم يزل قائلا كريما تبجيلا لقدر حبيبه وتشريفا وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم وهو في قبره حي: البخيل من ذكرت عنده ولم يصلي عليه. وقال صلى الله عليه وسلم وكفى به ابتهاجا وفخرا: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وفرتنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عمن قال فيه سيد الأبيض والأحمر: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر. وارض اللهم عمن قال فيه صادق الخبر: لو كان بعدي نبي لكان عمر. وارض اللهم عمن قال فيه سيد ولد عدنان: لكل نبي رفيق في الجنة ورفيق فيها عثمان بن عفان. وارض اللهم عمن قال فيه الرسول الأواه: من كنت مولاه فعلي مولاه. رضي الله عنهم أجمعين، ثم أتبعهم يا رب العالمين أصحاب بدر وأصحاب بيعة الرضوان، ثم تبعهم جميع التابعين وعلماء أمته أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الرحمة وإمام الهدى وخير البرية، وعلى آله الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين وأصحابه الغر الميامين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفقهم لما تحب وترضى، واجعلهم مفاتيح للخير مغاليق للشر. اللهم أصلح شباب المسلمين وطهر قلوبهم واحفظ أبصارهم وزكي نفوسهم، وارزقهم صحبة الصالحين وحب القرآن والثبات على السنة، واجعلهم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إخواني في العقيدة،
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.